بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض إذا زلزلت الأرض إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان وقال الإنسان وقال الإنسان ما لها ما لها ما لها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث يومئذ تحدث يومئذ تحدث أخبارها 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 يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك بأن ربك بأن ربك أوحى لها أوحى لها أوحى لها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أشتاتا ليروا أشتاتا ليروا أعمالهم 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 يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ذرة خيرا يره ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره شرا يره شرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره من يعمل مثقال ذرة شرا يره.